ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. انا غبت عنكم فتره عن القناه، بس ان شاء الله هفضل موجوده وهننزل فيديوهات مع بعض وان شاء الله تعجبكم. النهارده هنعمل كوكيز بالجبنه. ده شكلها حلو قوي، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتقولوا لي بقى رايكم في الكومنتات. ده شكلها من تحت بوريها لكم عشان التسويه بتاعتها تشوفوها. هي سهله جدا ومبتاخدش مننا اي وقت، ومقاديرها سهله وموجوده عندنا كلنا. انا كاتبه لكم المقادير في نهايه الفيديو عشان تعملوها وتقولوا لي رايكم، وان شاء الله هتعجبكم. انا مصوره لكم برضو المقادير. هنبدا بقى مع بعض وهنشوف الطريقه ازاي. ده شكل المقادير، انا صورتها لكم 2 كوبايه ونص، كوبايتين ونص سوري دقيق. ودي الزبده 150 جرام، يعني حوالي كوبايه، نص كوبايه. وجبنه، وده سمسم وحبه بركه وبيضه للوش، وكيك شيف وروزماري مطحون. هنبدا بقى الطريقه ان انا هبدا باول حاجه انزل الزبده دي انا مخرجاها بره التلاجة عشان ما تبقاش متجمده قوي. تمام، هحط الزبدة وعليها جبنة فيتا. انا مستخدمة جبنة فيتا، هي بتبقى مالحة شوية فناخد بالنا من الملح. لو استخدمتي جبنة مالحة اخف ممكن تزودي الملح شوية، يعني ده ذوقك انتي. بس كده هنقلبهم بقى مع بعض شوية لحد ما تتجانس كده والمقادير تتخلط كويس الزبدة مع الجبنة. وبعد كده هبدأ بقى اضربها بالمضرب. عايزين نفضل نضربها ضرب كتير، حوالي ربع ساعة او تلت ساعة كمان. هي بتاخد مننا ضرب كتير بس هتدينا نتيجة حلوة في الاخر. كل ما ضربناها اكتر كل ما كانت احلى. ده شكلها. ولو عندك العجان بقى هتسهل قوي، يعني مش هتحتاجي تضربي كتير قوي كده، هتتعمل بسرعة. انا بعملها بالمضرب. لحد ما تبقى هشة كده، بصي هتبقى كريمي قوي وهشة كده زي الكريمة. حط لها بقى روزماري كتير شوية، ولو مش عندك روزماري مفيش اي مشكلة، حطي ملح بس. انا حطيت نص معلقة صغيرة علشان الجبنة فيها ملح. ده الدقيق حطيت منه شوية وقلت هضربهم، وبعد كده انزل بباقي الكمية عشان ما احطهاش كلها مرة واحدة. تمام، وبعد كده كيس بيكنج باودر او كيك شيف اللي موجودة عندك. انا عندي كيك شيف فحطيت نص الكيس، يعني تقريبا معلقة صغيرة. هقلبه بقى بالمعلقة كده الاول عشان قبل ما اعمل بالمضرب يعني، عشان الدقيق كده يتخلط في الزبدة وفي الجبنة. وبعد كده اهو عملتها بالمضرب، هضرب شويه كده لحد ما الدقيق بس يتجانس معاها، وبعد كده خلاص بقى هكمل بايديا. إيه، هو عايز عجن بالايدين يعني، ولو عندك العجان مش هتحتاجي تعملي بايديكي. بس هفضل اعملها كده لحد ما تبقى العجينه معايا متماسكه. يعني هنعجنها حوالي 15 دقايق مش اكتر من كده، يعني اقل من 10 دقايق كمان. انا زودت روزماري عشان الروزماري حسيته قليل كده مش باين، بحبه كتير شويه في بس الكوكيز ده. بص قلبتها لحد ما بقت كده، بصوا الطبق اصلا نضيف وما فيهوش اي حاجه. هلم بس بواقي العجين دي، وبتبقى كلها حته واحده كده، مبتبقاش مفروله بقى ولا طريه قوي. يعني لو طريه شويه ممكن زودي لها حبه دقيق، بس هي كده حلوه. انا حاطه لها كوبايتين ونص على حسب برضو نوع الدقيق بتاعك. انا الدقيق اللي انا مستخدماه دقيق الضحى. فهي السوم كده كده حلو، بصوا طريه برضو في نفس الوقت. هي طريه بس متماسكه علشان ما تنفش مننا في الفرن. حطيتها في التلاجة نص ساعة. هبدأ بقى ان احنا نفرد ونشكل، ده براحتك، اعمليه الشكل اللي يريحك. انا بفرده ما بين كيسين بلاستيك كده على الرخامة بالنشابة. بفرده كويس وبعد كده بقطعه بقى بالقطعات بتاعة الكوكيز العادية مدورة. اي شكل بقى انت عندك عايزة تعمليه اعمليه. ولو مش عندك القطعات دي ممكن بكوباية صغيرة عادي. انا حطيت بس الفوطة دي علشان حسيت ان الكيس بيتزحلق من على الرخامة. وهقطعه بقى بشكل دواير كده. جبت الصينية حطيت لها ورق زبدة علشان بس ما يلزقش مني. لو مش عندك ورق زبدة ممكن ادهنيها بزبدة او زيت، اي مادة دهنية يعني تدهنيها بس عشان ما تلزقش. وهقطعه والم باقي العجين بقى واعمله.
وهفضل اعملها بنفس الطريقة دي لحد ما اخلص الكمية اللي عندي. هي مش بتاخد وقت خالص، يعني 10 دقايق، الموضوع ده مش بياخد اكتر من كده. فهي سهلة بقى وسريعة. ممكن لما نفردها نحط دقيق ونفردها زي اي عجينة عادي بالنشابة من غير الاكياس دي. بس انا بقى بستسهل دي اكتر، يعني بحب اعملها كده لحد بقى ما اخلص الكمية كلها. دي كل الكمية اللي انا عملتها. هعمل بقى، هفصل البيضتين، هفصل البياض عن الصفار، هستخدم الصفار بس عشان البياض بينشف شوية الكوكيز. فانا هستخدم الصفار بس. البياض ده بقى هشيله على جنب، مش هستخدمه. ودي حبة البركة وسمسم. انتي بقى ممكن بتحبي السمسم بس اوكي، بتحبي حبة البركة بس اللي انتي عايزاه. دهنته كل كده الوش بتاعه بصفار بيض عشان يبقى لونه حلو معانا ومحمر وشكله حلو. دهناه كله بصفار بيض. وبعد كده حبة البركة والسمسم بس، ودخلوا الفرن على درجة حرارة 200. بتاخد حوالي ربع ساعة في الفرن، مش اكتر من كده. ده شكلها حلوة جدا. ودي المقادير: كوبايتين ونص دقيق، ربع كيلو جبنة فيتا حوالي كوباية. ممكن هاتوا العلبة الربع عشان ما تقعدوش توزنوا يعني. نص كوباية زبدة، يعني نص كوباية زبدة، يعني حوالي 150 جرام، مش حوالي نص كوب. ومعلقة صغيرة بودر ورشة ملح وروزماري وصفار بيضتين وسمسم وحبة البركة. واتمنى ان انتوا تجربوه وتقولوا